هنيجي بقى لتاني جدل حوالين تضخم غضاريف الأنف. هل تضخم غضاريف الأنف برضو من أسباب الشخير؟ وإيه أسبابه؟ وإيه طرق علاجه؟ ده برضو من الحاجات الشائعة. تضخم غضاريف الأنف، غضاريف الأنف دي اللي هي قرنيات الأنف الموجودة في الأنف. وظيفتها إن هي بتلطف الهواء اللي داخل الأنف، بتظبط درجة حرارته، لو في أي أتربة أو حاجة بتشيلها. إمتى تعمل مشكلة؟ لو حصل لها تضخم نتيجة بقى تعرض لأتربة، لدخان، نوايح، برفانات، بخور، عطور، أي حاجة من الحاجات اللي بتثير الحساسية فتضخم غضاريف الأنف.